يا مساء الورد والتفاؤل والجمال على كل حبايبي اللي بيتابعوني في القناة. لو ما جربتوش فتة الشاورما الدجاج السوري بالطريقة دي فايتكوا كتير قوي. فتة الشاورما السوري عملتها في الفرن بالطريقة دي صحية أكتر، وكمان تحافظ على وزنك. قناة رونيتيوب للوصفات بتتميز بتست مختلف وتذوق جديد لكل وصفاتها حتى لو شفتيها قبل كده. ويلا على طول نشوف وصفتنا النهاردة بإيدين سورية وتركات مصرية. الشاورما عملتها ميكس بين الصدر والورك عشان استغنى عن اي دهون، والبهارات المستخدمة زي ضيفتي السورية ما قالت لي عليها بالظبط، وهي ورق لورا، قرنفل، حبهان، مكعب برق، بصل بودرة، توم بودرة، كزبرة، جوز الطيب، وفلفل اسود، كركم، بابريكا، وملح، وجنزبيل، وتوم فريش. الوصفة عندي هنا فيها التوم البودر وكمان التوم الفريش عشان يديني التست العالي للوصفة بتاعتي، وكمان الجنزبيل مهم جدا جدا في شاورما الدجاج. دي كده المكونات الجافة. نيجي بقى على المكونات السايلة. عندي هنا عصير ليمونة، نص كوباية من اللبن الرايب وممكن تستبدليها بكوباية من الزبادي، وربع كوباية من الخل. نبتدي نخلط كل مكوناتنا مع بعض عشان نكون خليط النقع. ننزل أول حاجة باللبن الرايب وده مهم جدا لطراوة أنسجة الدجاج. أنزل بعد كده بالليمون والخل، دول مهمين جدا لتسريع عملية التسوية. نبتدي نخلط المكونات مع بعض كويس جدا، وأنزل بالبهارات بتاعتي على طول كلها ما عدا جوز الطيب، ودي بقى تركة مهمة جدا عشان ما تمررش معاكي الأكل. تابعي معايا الفيديو دقيقة بدقيقة عشان تشوفي تركات وصفتنا. نبتدي نقلب كل المزيج مع بعض كويس جدا لحد ما تختلط كل المكونات. دعمكم ليا باللايك والاشتراك بيشجعني أقدم لكم كل جديد. وننزل بشرايح شاورمة الدجاج ونخلطهم مع بعض كويس جدا، ونغطي البولة بتاعتنا بنايلون ستريتش وتدخل التلاجة تقعد ليلة كاملة. فتة الشاورما السوري طبق العزومات، اعمليه في عزومتك الجاية وعلى ضمانتي. نيجي بقى لأحلى طبق رز بسمتي لفتة الشاورما السوري بتاعتنا. ننزل بشوية من الزيت ومعلقة سمنة، ونحضر مع بعض البهارات الصحيحة، وهي عبارة عن اللومي وقرفة سيجار وحبهان وورق لورا وقرنفل. نبتدي نقلبهم كويس جدا على النار لحد ما يتحمصوا شوية معانا وريحتهم تطلع، ونكون مجهزين عندنا كمية الرز البسمتي المستخدمة طبعا بدون نقع. نخلطهم مع بعض كويس جدا، ونحضر معانا البهارات الجافة، وهي طبعا ربع معلقة من الكركم ومكعب مرق. تقدري تستبدليه بالملح لو مش حابة تستخدمي المرقة. وأضفت عندي شوية كده من الزبيب، ودي طبعا خطوة اختيارية حابة تضيفيها أو لأ، بس أنا حبيت إن الوصفة عندي تكون سورية شامية أصيلة. نشوح كل الروايح الحلوة دي مع بعضها، وننزل بكمية المية بتاعتي بمقدار كوباية رز إلى كوبايتين مية. كل ما تزودي كل ما تضاعفي الكمية. أول ما تغلي عندي على نار عالية نهدي النار ونسيبها لحد السوا. نيجي بقى لخبز الفتة الشامي بتاعنا، نقطعه مكعبات بالشكل دوت، ونيجي في طاسة على النار وأنزل فيها بزيت غزير، وننزل على طول بقطع الخبز بتاعنا،
وطبعا لون القرمشة يرجعلك، نطلع بيه كده على طول على مصفى أو على مناديل المطبخ. نيجي بقى للتومية السورية بتاعتنا بتركات مصرية ولا أسهل من كده. جبت كده الطاسة عندي على البارد ونزلت فيها بكوباية من المية و3 معالق من النشا، نخلطهم مع بعض على البارد كويس جدا عشان مش عايزة عندي أي تكتلات، وننزل بيهم على النار على طول مع التقليب المستمر، وكمان فص ثوم مهروس ورشة من الملح. كده التومية جهزت معانا، ننزل بيها كده في بولة، هنشوف مع بعض قوامها عامل ازاي. جميل جدا، شبه المهلبية. شايفين ده كده القوام المناسب اللي انا عايزاه. ننزل كده بكل الكمية عندي في البولة ونحضر مع بعض المايونيز، وانزل ب3 معالق من المايونيز ونخلطهم مع بعض كويس جدا. وكده التومية السوري جاهزة معانا، بألف هنا وشفا للي يجرب الوصفة بتاعتي. نطلع الفراخ بتاعتنا بعد ما اتبلت ليلة كاملة في التلاجة، وانزل عليها ببرش جوز الطيب. في المرحلة دي مهم جدا عشان خاطر احصل على الطعم والمذاق المظبوط لوصفة فتة الشاورما السوري بتاعتنا. ولتسوية الشاورما السوري عندي محتاجة فلفل قطع صغيرة تقدري تقطعيه على ايدك او في الكبة، وعندي شرايح من البصل رفيعة. الخضروات طبعا مهمة جدا في وصفتنا، هتعلي القيمة الغذائية للوصفة إلى جانب إن هي أصلا صحية وبدون أي دهون. وننزل بشاورما الدجاج بكل تتبيلتها، ونخلط كل المكونات مع بعض كويس جدا لحد ما يمتزجوا. كل المكونات كده امتزجت معايا كويس جدا وشربت من التتبيلة. شايفين كده شكلها حلو جدا جدا حتى من قبل ما تستوي. تدخل الفرن على درجة حرارة 180 ويكون مسبق التسخين. زي ما احنا شايفين مش محتاجة اني اغطيها ولا اي حاجة خالص، وبتستوي هي. شايفين كده يعني ريحتها بصراحة ما شاء الله جميلة جدا، كمان الكاميرا ظلماها. شايفين كده بعد ما طلعت معايا من الفرن اخده لون حلو جدا، وريحتها بجد لا تقاوم، والطعم ولا احلى من كده. بجد الفتة الشاورما السوري دي على اصولها، وتستحقوا انكم تجربوها، وكمان تشاركوا الفيديو لكل حبايبكم. كده كل مكوناتنا جاهزة. نزلت كده بطبقة من الخبز السوري بتاعنا، وطبقة من الرز البسمتي الأصفر الجميل. شايفين حلاوته بجد ولا أروع من كده. وطبقة محترمة من شاورما الدجاج بعد ما استوت، اديتها كمان وش شواية، اديتني كمان ريحة التدخينة شوية كده. بجد الوصفة رهيبة، وأغنتني إن أنا أشتري فتة الشاورما السوري من برا. تقدري تعملي الفتة الشاورما السوري في البيت، زيني الطبق بتاعك زي ما تحبي. استخدمت عندي هنا شرائح من الدوريتوز والتومية وشوية كده من الكاتشب ومكسرات. الطبق عندي كامل متكامل جميل جدا بطعم ولا أروع من كده. ألف هنا وشفا عليكم، وما تنسوش تشاركوا الفيديو مع كل أصدقائكم، وبرحب بكل تعليقاتكم واستفساراتكم. إلى اللقاء في فيديو جديد.